السلام عليكم، مرحبا صبري في ال partie الرابعة اللي هي شنو هي ذي؟ واش عملناها partie الرابعة؟ لا، انت كي تقول الرابعة بدات تدخل بعضها. هما واحدة على رواحهم. ال haut de gamme وال moyenne gamme نتاع ال Coolray. voilà، donc هنا عملنا juste الاخرى مقسم على ثلاثة وهذه باش نعملوها في واحدة بركه، juste باش نوريكم خاطر برشا عباد طلبوا انهم يشوفوا les configurations، خاطر هي فيها deux finitions، la finition sport اللي تلقاوها في ال trois parties الاولانيين، وهنايا une finition entrée de gamme اللي هي باش مش entrée de gamme برشا. اي، اما بالنسبة للاخرى. اي صحيح، اقل option ات. خلينا من قدام نفس الشيء. حتى شيء ما هو تبدل. ما عندنا حتى شيء يتبدل. ولات كيف كيف. juste هنا في الاخرى هنيه full LED، هوني halogène. d'accord، donc هذاك علاش مكتوب هوني advanced LED والاخرى. صحيح، voilà، فهمت. نمشيو تويكا باش نعملوا طله côté conducteur، خاطر التبديله الكبيرة بالحق موجودة في ال partie conducteur اللي هي au niveau. خلينا نحكيو على ال intérieur خاطر هي توا en extérieur. juste قبل ما نمشيو، ال jantes اصغر شويه، 17 pouces بالاخرى 18، ما يقلقش. وال dessin نتاعها مش هو بيدو. مش هو بيدو، اما مزيانين فيهم ريتهم ال diamanté. هنا partie غامقه و partie diamantée. الضوء التالي هو بيدو، ما فماش فرق. وهاي فرصة باش شفتوا la partie نتاع الاضاءة في الليل تقريبا. ال baquets ماهمش كيف كيف، les baquets نتاعهم. هذايا ماهوش sport. هذايا عاقل. هذا baquet وكاهو. عاقل شويه. اما quand même موجود. par contre حبينا هوني les quatre sorties d'échappement، راهو باش تاخذ version هذه ولا الاخرى، زوز موجودين فيهم les quatre sorties d'échappement. donc حاجة هذه importante للعباد اللي تعطي اهمية côté design peut-être. باهي، باش juste نوريو ال détail هنا نتاع ال partie intérieure. هنا حبينا نقولوا اللي au niveau نتاع la version هذيا ثم le réglage اللي manuel نتاع الكرسي و manuel تقدم وتوخر. voilà، كله معناها 100% manuel. عندك حاجة اخرى au niveau نتاع la texture نتاع الكراسي، كي نشوف نغزر هكاي dessin كله déjà هو بيدو. enveloppant كيف كيف كيما الاخر. اما هنايا كي نشوف اللي ولا الكل en tissu. Voilà، فهمت. d'ailleurs نفس الحكاية هذه، خلينا نجي من هنا باش نوري juste هنا حاجة اللي l'accoudoir il est en cuir. كيما الاخر. كيما الاخر، احمر. كلها الكرهبه هنا ولات اكحل. هوني كلها اكحل والومنيوم. هنا تنحات la caméra 360. شوفوها هنا ولينا عندنا ال mode éco، ال mode sport و descente hill control. Sinon الاخر levier de vitesse هو بيدو. هو بيدو كل شيء. L'écran هو بيدو، l'instrumentation digitale، les compteurs هما بيدهم. خلينا نحط نوريكم باش نحطوا لكم باش تشوفوا هنا l'instrumentation في نفس الوقت هيك خدمة الكرهبه. نشوفوا اللي احنا في نفس l'ambiance، ما عندنا حتى شيء. بربي صبري، هنا ورينا اللي ال commodo هذا فيه حاجه، كي تنزل على ال bouton هذاك اش تلقى؟ هذا هذا ال défilé تاع consommation. Voilà. Moyenne، instantanée. Voilà، donc من ال commodo اللي موجود على اليسار تنزل على ال bouton، عندك pression des pneus، température des pneus زاد. فهمت؟ كل شيء معناها tous les détails. عندنا زوج حاجات باش نحكيوهم au niveau نتاع ال commodo. ال commodo اولا ما فيهش le réglage automatique نتاع les feux، ما يشعلوش وحدهم. Voilà، مش manuel. وال volant شبيه؟ مش cuir، اما ما يظهرش. ما تفيقش، لازم فيه هو بيدو، فيه les commandes. الفورمة هي بيدا mais ماهوش cuir وما فيهش les palettes au volant شفناهم في الموديل الاخر. Exactement، voilà. باهي، sinon au niveau تاع l'écran هنا on est sur le même configuration. هنا نجمو نطفيو لكم الضوء على خاطر l'écran بطبيعته ضاوي. شوفوا اللي هو نفس ال config. نفس config، bien sûr فما les options اللي relatives à la sécurité active ماهمش موجودين في l'écran. D'ailleurs هنا on est ما عادش في six airbags، في airbags frontaux latéraux rideaux، احنا هنا juste في les airbags frontaux كهو. باهي، من بعد sinon l'éclairage d'ambiance زاد ما فيهاش هذه. Oui، هاي les réglages هذوك الكل. باهي، خلينا نطلعوا نكملوا زاد الفوق شوية خاطر ثم حاجات اخرين الفوق. اللي هنا عندي قادنا في ال LED. اما ما عادش عندنا بلاصة le range-lunettes. ترى نشوفوا هنا حللنا ترى زاد ما عادش فما lumière de courtoisie، ال ciel de pavillon فاتح، ما عادش فما toit ouvrant. وال plafonnier مش كيف كيف. D'ailleurs. ال plafonnier كله مش كيف كيف، vu هذاك بلاصة toit خاطر. اه exactement، هذاك ما ثماش اصله غاديك هو هاو طلع في ال centre. حتى les boutons هوني c'est pas les mêmes. اه d'accord. Les boutons هوني الاخرين شفناهم gris قبيليك، هوني كحل، اما la qualité c'est la même، c'est esthétique معناتها. بالنسبة les boutons c'est juste esthétique. Excellent. Voilà، تقريبا هذا هو tous les détails شفناهم، خاطر هنا زاد الاخر تقلون هنا. الاحمر. اما هنا قعدنا في نفس ال juste climatiseur خلينا نثبت. على ديما bizone. ديما bizone. Voilà. OK، هاي قولوا لهم توا تبعوا les autres parties، قولوا لهم توا à très bientôt، bye bye. Très bientôt.